السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في قناة أم عبد الله مع الأدوية النبوية. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن علاج السعال الديكي. علاج السعال الديكي: تقطع رأس ثوم، قدر حفنة، ثم تضع في إناء به ماء قليل الملح عليه وليزداد للتبخر على بعد ذلك يكون قبل النوم، يعني يتبخر بالثوم، إناء فيه ماء ويتحط عليه رأس ثوم وقليل من الملح حتى يحدث تبخر، ويتحط على النار حتى يحدث تبخر، ويستنشق ببخار الثوم قبل النوم حتى الصباح، وتكرر هذه العملية لمدة أسبوع يقضي على السعال. عصير البصل والعسل يوميا بعد الغداء يقضي على السعال الديكي. عصير البصل والعسل يقضي على السعال الديكي. سليق البصل مع عسل يقضي على السعال الديكي، يعني عصير البصل، فنجان عصير بصل وعسل يوميا يقضي على السعال الديكي. التبخر بالثوم يقضي على السعال الديكي. أكل الفجل والقرفص يقضي على السعال الديكي. يبقى تبخر بالثوم يقضي على السعال الديكي قبل النوم. خلاص هينام، يتبخر ببخار الثوم ويستنشق ببخار الثوم لمدة أسبوع يقضي على السعال الديكي. عصير البصل، فنجان من عصير البصل والعسل يوميا يقضي على السعال الديكي. فنجان عصير بصل وعسل يوميا يقضي على السعال الديكي. أكل الكرفس والفجل نوع من أن يقضي على السعال الديكي. وإن عملت عصير بصل وعسل وعليه قطرات من حبة البركة. فنجان عصير بصل وعسل، يعني نص عسل ونص عصير بصل، عليه قطرات من حبة البركة، يقضي على السعال الديكي بإذن الله سبحانه وتعالى. وهذه عن تجارب وعن تجربة، وفيها فايدة كتير لعلاج السعال والسعال الديكي. وأدي قدامكم حاجات بسيطة وحاجات سهلة وحاجات لعلاج السعال الديكي ومش صعبة. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: هل تريد أن يحب الله لقاءك؟ من حب لقاء الله حب الله لقاءه. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ودي قدامكم حاجات بسيطة وحاجات سهلة ومش صعبة، وحاجات لعلاج السعال الديكي. وإذا عجبكم هذا المشهد فدوس اشتراك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.